مو شرط إذا بنت حكت معك يعني عم بتحاكي 10 غيرك، ومو شرط إنه العلاقة على النت تكون فاشلة، ممكن تكون ناجحة وأكثر من العلاقات اللي بواقعنا. مو شرط إذا البنت بعتت لك صورتها يعني هي بنت مو منيحة، ليش ما تكون واثقة فيك وبتحبك؟ وانت كمان مو شرط إذا حبيبك ما رد عليكي فورا فهذا بيعني إنه عم يخونك، ومو شرط إذا حدا أقوى منك كسر لك قلبك تجي وتكسر قلب حدا أضعف منك. مو شرط إذا بنت اعترفت لك إنها بتحبك فهذا إنه أهلها مو مربينك، ممكن هي اللي تساعدك طول عمرك وتصبر عليك على المرة والحلوة. ونفس الشي للشب. هنن كم سطر فهموهن منيح، بلكي منعيش بسعادة. بكفي نكسر قلوب بعض تحت شعار أنا انكسرت فلازم أكسر غيري. قلوبنا مو لعبة بإيديكم، قلوبنا مو لعبة بإيديكم.